يم النفق هسه احنا رجعناهم ساحة الخلاني. رجعوا ساحة الخلاني. انا ما ادري هسه هم قمعوها هنا قمعوها. يعني شنو حرشه هاي شو يصير؟ حتى يقولون انتم مندسين، هاي ما يتحرشون فينا، كان شو نسوي لهم؟ العباس قاعدين بخيمة بالداخل. يعني شو ثاني يطب لهم خيمة؟